الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا كامل بخير بناتي وصحتكم لاباس. نرحب كل المتابعين اللي دخلوا قناتي ونقول لهم ألف مرحبا بكم، نورتوني. ما تنساوش حبيباتي خلوا لي j'aime واشتراك و commentaire هكذاك باش نستمر معكم ونجيبكم غير جديد إن شاء الله. في فيديو اليوم جبت لكم وصفة المقروط، يجي مرمل ومعسل للقالب بوصفة جد اقتصادية وسهلة. اللي ما ينجحلاش المقروط تجرب هذه الوصفة أو تدعي لي بدعوة خير. يجي البنة ولا أروع، فرجة ممتعة للجميع. في إناء نضع الغرس ونضيف له زوج ملاعق كبار جلجلان محمص، زوج ملاعق كبار زبدة ذايبة ودافية. نعجن جيدا والغرس ونغطيه papier film. في جفنة حطيت 3 كيلات سميد يكون متوسط، هذه كيلة الثانية وهذه كيلة الثالثة، ونضيفو كيلة فرينة بنفس الكيلة اللي عبرنا بها. نخلط جيدا النواشف ونضيف كيلة سمن يكون دايب ودافي. نبسس مليح المقروط بهذه الطريقة، ونضيفو كيلة ماء الزهر ونعجن مليح حتى يدخلنا هذاك الماء زهر. اللي ما ينجحلاش المقروط تجرب هذه الوصفة ناجحة 100%. وهنا نسيت الملح في البداية، ضفت ملعقة صغيرة ملح وضفت لها شوية ماء الزهر وراني نعجن. وهذا قوام العجينة المقروط اللي نتحصلوا عليه. نغطيها papier film ونجيب حربوش نفتحه بهذه الطريقة ونضع الغرس. ونغلق عليه جيدا بهذه الطريقة. وهنا نستعين بكيس بلاستيكي ونبدأ نسوي فيها ب coque-pâte. وهذا ال moule اللي راح نستعملوه تاع المقروط نرصو عليها شوية حتى نتحصلوا على شكل المقروط. ونقطعها بالسكين. أي مبتدئة تنجح في هذا المقروط وما يتفتحلكش في المقلة. شوفوا كيف جا شكل ولا أروع. هنا كنت سخنت الزيت، سخنته مسبقا، ونضع الحبات تاع المقروط ونقليهم على نار تكون متوسطة. وغير يبداو يتحمروا يعود لونهم ذهبي نقلبهم من جهة الأخرى. وهذه وصفة ما تفتحلكش في المقلة، جربيه وعينك مغمضين. ما تقدري ديريه مشروع للمحلات، مربح جدا. ننزع الحبات تاع المقروط ونعسلهم مباشرة في العسل يكون دافي، لأنه المقروط راه سخون، لازم يكونوش في زوج سخونين باش ما يتعجنش المقروط. هذه السر الاول. انا نعطيكم كامل الاسرار باش تنجحوا في هذا المقروط. والرابط تاع العسل راح نحطوكم في صندوق الوصف لاني من قبل حاطاته في القناه. ونعسلهم مليح بهذه الطريقه حتى نخليهم يتشربوا هذيك العسل. وهذا اللون اللي نتحصلوا عليه تاع المقروط يكون ذهبي. وهنا حمصت الجلجلان وراني نزين به المقروط. وهذا المقروط بعد ما كملته جا شكل ولا أروع. واللي ما ينجحلاش المقروط جرب هذه الوصفة ناجحة 100% وما يتفتحلكش في المقلة. نقسم معكم حبة باش تشوفوا المقروط. يجي مرمل ومعسل وبزاف بنين. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة، أي مبتدئات تنجح في هذا المقروط. وصلنا لنهاية الفيديو، إذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بال j'aime والاشتراك وبارطاجوا مع أحبابكم ليصل الفيديو لأعلى مشاهدة. وإلى الملتقى إن شاء الله مع وصفات أخرى.